مرحبا أعزائي، معكم عمار ليجاتو، واليوم راح يكون عندنا unboxing للفلاش اليونغنو 600 EX RT. RT راح يكون معناها مزود بأشعة وايرلس أو مثل ما نقول راديو ترانسميتر بالإنجليزي. فمثل ما نشوف هذا أمامنا الغلاف أو الباكيت لليونغنو 600 EX. طبعا اليونغنو من أفضل الماركات الموجودة حاليا بالأسواق، واللي يتنافس مع فلاشات الكانون، بل قسم من الناس دا يقولون انه هو افضل من الكانون، لانه اول شيء جدا رخيص، سعره 100 او 120 دولار، وكذلك راح يحتوي على بعض المواصفات اللي راح نتطرق لها حاليا. فخلي نعمل انبوكسينج حتى نشوف شنو بداخل الباكيت. داخل الباكيت راح يكون موجود عندنا الفلاش بالاضافه للكتالوج مع بطاقه ضمان راح تكون كذلك اللي هي هنا. اوكي، فخلينا نخلي الغلاف على جهه حتى نشوف شنو اللي موجود بالفلاش او بهذا المكان. مثل ما نشوف انه هو مغلف بهذه الفقاعات الهوائيه حتى يضمنون عدم تعرضه لاي اضرار اثناء الشحن. اوكي، راح يكون مع محفظه جميله وممتازه جدا، تقدر تعلقها باي مكان مثلا بالحقيبه او بالحزام. اوكي، بالاضافه الى انه تقدر تقفلها مع اي حزام او اي مكان، تقفلها كذا مثلا اذا كنت تلبس حقيبه او كان عندك حزام للكاميرا تقدر تربطها معاها. فلما نفتح الحقيبه الخاصه بالفلاش راح يظهر عندنا الفلاش. مثل ما نشوف الفلاش مغلف بنايلون. راح نفتح الغلاف. مثل ما نشوف هذا الفلاش، هذا حجمه اللي هو جدا كبير، وتحس انه صناعته او جودة الصناعة جدا ممتازة. اوكي، مثل ما نشوف هاي المنطقة اللي راح تتركب على الكاميرا اللي يسموها الشو. اوكي، ازراره جدا ممتازة ومريحة. اوكي، هذا شكله. اوكي، خلينا نجي على قسم من المواصفات المهمة اللي تحتاج تعرفها عن الفلاش. طريقة تركيب هذا الفلاش على الكاميرا هي الشو أو الشو ماونت، اللي هو هذا اللي راح يتركب على الكاميرا. أوكي، هذا يسموه الشو ماونت. الجايد نمبر أو القوة مال الفلاش راح تكون 60 اللي هي جدا ممتازة. أوكي، هي الرقم هذا الجايد نمبر أو يسموه GN هو قوة الفلاش 60، هي جدا ممتازة. طريقة التعريض اللي راح يضبط بها الكاميرا راح تكون بيحتوي على نظام ال ETTL أو ال ITTL أو ال ETTL الإصدار الثاني، اللي راح يقوم بضبط نفسه تلقائيا مع الكاميرا ويعطيك القوة المطلوبة، واللي تعتبر هي مواصفة جيدة جدا إذا كان عندك مشكلة في ضبط الفلاشات وقوتها وكيفية التحكم بها. فهو الفلاش راح يساعدك باستخدام كمية الإضاءة المطلوبة لذاك المكان. كذلك بخاصية المانوال اللي راح تقدر تتحكم بالاعدادات مالته يدويا، تختار قوة الضربة او قوة الفلاش وقوة الضوء وطول الفترة اللي راح يتعرض لها الجسم. كذلك بمواصفة اخرى اللي هي زاوية التعريض مالته اللي راح ينتشر بها الضوء، راح تكون هي زاوية 94. اوكي، بهذا الاتجاه اللي هي افقيا، وكذلك راح يكون عندك vertically اللي هي نحو الأعلى والأسفل، راح تكون زاوية التغطية مالته 12. أوكي، فتعتبر نوعا ما جيدة جدا. تقدر تركب عليه أشياء إضافية حتى يسوي لك الوايد أنجل اللي راح ينشر الضوء بصورة أكثر. القوة مالته اللي تقدر تتحكم بقوة الضوء مالته، تقدر تتحكم بها من 1 إلى 1 اللي هي full power، وتقدر تقللها إلى 128 جزء من الواحد. فكذلك بمواصفة أخرى جميلة اللي هي السويفل بالفلاشات. أوكي، هو الدوران حول المحور. أوكي، فمثلا كان الفلاش هنا راح نقدر ندوره 360 درجة مثل ما نشوف، قام بالدوران 360 درجة. شفتوا هاي 360. بينما الموديلات الأقدم مثلا أنا كان عندي الموديل مثلا اليونغنو 565 اللي هو شوية أرخص من عنده وما يحتوي على وايرلس، ما بي هذه الأشعة اللي 2.4 أو 2.4 جيجا هرتز، ما بي وايرلس، فقط ETTL. هذا كان يدور 270 درجة مثل ما نشوف. إذا قمت بتدوره هنا راح يتوقف بهذه المنطقة، ما أقدر أدوره بعد.
فعندي هذه المنطقة هنا ضايعة كانت، ما أقدر أستخدمها إذا أحتاج مثلا هذه المنطقة. بينما ال 600 RT هذا الموديل الجديد راح يكون عندك كل المنطقة اللي تحتاج تدوير بيها متوفرة. أوكي، مثل ما تشوفون أي زاوية تدوير تحتاجها راح تكون موجودة، يعني 360 درجة. كذلك راح تكون زاوية الارتفاع والانخفاض اللي تقدر تتحكم بيها راح تبدي من -7 اللي هي بهذا الشكل، أوكي، اللي هي -7 درجات نحو الأسفل، وكذلك تقدر ترفعها إلى 90 درجة نحو الأعلى. أوكي، وهذه 90 وتنزل للصفر و-7. مثل ما قلنا هذه من إذا تنظر إليه من الأعلى راح يكون 360 درجة يمكن تدويره. كذلك نجي لبقية المواصفات، إنه يحتوي على زوم، إنه معناها داخله راح هذه المنطقة تحتوي على مثل العدسة مكبرة راح تقوم بالتقريب والتبعيد وتنشر الضوء بالطريقة المطلوبة حسب أنت الزوم اللي عملته من الكاميرا. فإذا مثلا كانت عدستك 150 أو 120 ملم راح الفلاش يضبط نفسه ويوزع الإضاءة بطريقة ممتازة لتصل لتلك المنطقة. كذلك مواصفة أخرى مهمة هي ريسايكل تايم أو وقت إعادة التعبئة، اللي الوقت المستغرق لإعادة شحن الضوء بعد التقاط صورة. فالوقت هو بهذا النوع هو 3 ثواني، اللي هو جدا سريع، واللي قسم من الناس دا يقولون انه هو اسرع من فلاش الكانون ال600. فبهذه المواصفة تغلب على الكانون انه هو اسرع منه بالريسايكل، بالاضافة انه الشركة قامت باضافة مأخذ للابديت لعمل تحديث عن طريق USB في حالة نزول، يعني تنزيل اصدار جديد راح تقدر تعمل له ابديت عن طريق كيبل USB تربطه بهذا المكان وتحدث النظام. اوكي، مثل ما قلنا انه يحتوي على زوم، وقت الريسايكل مالته 3 ثواني. كذلك الفترة الزمنية للإضاءة مالته راح تبدي من 1 على 200 جزء من الثانية، هذه أبطأ شيء ممكن يوصل الإضاءة مال لايت، بالإضافة إلى أنه أسرع شيء ممكن تلتقط به اللقطة، مو اللقطة، الإضاءة راح تكون به هي 1 على 20,000 جزء من الثانية، اللي هي ما تلحق عينك تشوفها. كذلك يحتوي على مؤشر انه الفلاش تم شحنه، راح يشتغل هذا المكان بضوء احمر، معناها الفلاش جاهز للالتقاط. يحتوي على خاصية كذلك الكومبنسيشن او التعويض اثناء التعريض الضوئي، يعني راح هو يساعدك بالتقاط لقطات اذا تحبها داكنة او غامقة او عفوا فاتحة اكثر. كذلك يحتوي على طريقتين للتشغيل اللاسلكي، هو اساسيا يشتغل ب4 طرق، يا اما يشتغل عن طريق الاشاره من الهوت شو او عن طريق ماخذ اللي موجود هنا اللي راح اشوفكم اياه بعدين، اللي هو اسمه ماخذ الPC. وكذلك لاسلكيا، لان هاي طرق سلكيه لانه مرتبطه مع الكاميرا، واكو طريقتين وايرلس اللي هي واحده منهم اوبتيكالي، هنا اكو حساس للضوء واشعه الانفراريد اللي تحت الحمراء راح يتحسس الاشاره من غير فلاش ويشتغل بنفس الوقت. كذلك يحتوي على وايرلس اللي هي أشعة أخرى تشبه الواي فاي بس هي مو واي فاي، اللي هي 2.4 جيجا هرتز، هذه نوع أشعة أخرى اللي راح تشتغل أو تأخذ الإشارة من غير مرسلات. هاي أشياء شوي مراحل متقدمة راح نتطرق لها بعدين. يحتوي على 4 قنوات للإشارة اللاسلكية، وكل قناة من هذه تقدر تقسمها إلى 5 مجاميع اللي هي راح يقسم الفلاشات إلى A B C D E، راح يقدر يتحكم بفلاشات. كذلك راح يشتغل على بطاريات 4 اللي راح نفتحها بهذه الطريقة. اوكي، هذا مثل الكيس المانع الرطوبة اللي هي تحتوي على حبات سيليكا، وهذا يقول لك انه البطاريات اللي من النوع الليثيوم ايون تيب باتريز غير مفضل وما راح تشتغل معاه، يفضل استعمال الالكايلاين او NiMH اللي هي دائما تقدر تشحنها مرة الأخ وترجعها بيه. فحاليا أنا عندي هذه البطاريات اللي هي أستخدم مثل ما نشوف هي باناسونيك، هاي إنيلوب برو من أفضل البطاريات عندي، أستخدمها صراحة عندي تقريبا أكثر من سنة ما عندي معها أي مشكلة وجدا قوية. فراح نقوم بوضع البطاريات ال4 اللي فمرسوم لنا طريقة تركيب البطاريات، راح نركبها مثل الشكل. أوكي، اللي هذا
راح يكون النيجاتيف او السالب للاعلى، وبهذا المكان راح يكون الموجب للاعلى. اوكي، فركبنا البطاريات حاليا. كذلك بهذا المكان راح يكون القفل مالته اللي هو النوعية جدا سريعة اللي راح تقفل على الكاميرا بكل سهولة، يعني بس مجرد تعمل له هكذا. اوكي، راح ينقفل. كذلك مزود بمثل القطعة مطاطية اللي على اساس راح تحمي الفلاش او الكاميرا من المطر والغبار، بس يعني اكثر الموديلات اللي شفتها هاي القطعة بعد فترة من الزمن راح تسقط وليست بنفس الجودة للفلاشات الكانون. هذه واحدة من المساوئ اللي بيه، بس ولكن نقدر نهملها. نجي نشوف الازرار مالته والتحكم وكل الشكل الخارجي بالتفصيل. مثل ما نشوف هذا الشكل الامامي، اوكي، بهنا مثل القفل او منطقه مثل النتوءات راح نقدر نركب اشياء خارجيه عليه، او مثلا ديفيوزر او مراحل متقدمه راح اشرح لكم اياها بعدين، انه نقدر نركب عليه اشياء اكثر. بهذه المنطقه راح يكون بحساسات اللي هو واحد منهم البصري، وحساس مساعد للفوكس، وكذلك مثل جلوب صغير او اضاءه راح تقوم ترمش اثناء اشتغاله اذا كان بوضعيه السليف اللي راح اشرحها بعدين كذلك. اوكي، نجي من هذه المنطقه راح يكون عندنا بهذا المكان هذا تقدر تركبه على مكان مثلا حامل ثلاثي، راح يتركب بهذا الشكل رأسا مباشرا، يعني مباشرة راح تركب البرغي هنا. اوكي، عندك بهذا المكان راح يكون مأخذ بطارية إذا تحب تربط له بطارية خارجية اللي هي تنباع منفصلة حتى يكون يعمل ريسايكل أو يشتغل بطريقة أسرع. بهذا المكان راح يكون عندك البي سي بورد أو مأخذ البي سي اللي فقط موجود بالكاميرات المتقدمة أو الغالية الاحترافية جدا، اللي يعتبر نوع من يعني راح يعطيك نوع من المزامنة السريعة جدا مع اللقطة، أسرع من الهوت شو. هذا الهوت شو اللي راح يتركب على الكاميرا وياخذ الإشارة منه ويلتقط اللقطة. عندك هنا مؤشر أو ضوء راح يشتغل أثناء الربط الوايرلس مع التريجر اللي هو الجهاز، راح أشوفكم إياه بدرس آخر، إنه هو جهاز يتركب على الكاميرا تربطه لاسلكيا مع هذا الفلاش. لما يحصل اتصال بيناتهم راح يطلع عندك هنا اللينك، يعني تم الارتباط، وراح يشتغل ضوء أخضر. مثل ما نشوف هاي الأزرار. أوكي، هذا القرص التدوير اللي راح نغير بيه باليمين واليسار ونضغط اوكي. هذا الزر هو الرئيسي اللي راح تشغل منه الفلاش. مثل ما نشوف حاليا الفلاش اشتغل. اوكي، الازرق يعني معناها دا يبحث عن اشارة واي فاي او عفوا اشارة لاسلكية وما قدر يلقاها، نقدر نغلقها. مثل ما نشوف انه انطفت من هنا ويطلع عندنا مؤشر هنا انه ماكو، بس لكن يستقبل الاشارات البصرية الاوبتيكال ودا يرمش الضوء، معناها ينتظر فلاش من فلاش آخر. اوكي، كذلك تقدر تغير بالاوضاع من هنا. اوكي، مثلا وضع المانوال. اوكي، هذا الوضع المانوال اللي هو اليدوي راح نقدر نغير بالاوضاع من هذا الزر. اوكي، هذا الزر راح يغير لك المعطيات، حاليا ما يغير اي شيء. اوكي، هذا الزر اللي راح يغلق ويشغل راح تقدر تضعه بالنص حتى ينقفل، حتى اي شيء تضغطه ما راح يغير اي من الاعدادات بالغلط، فنخليه على الاون حتى نفتح القفل ونغير بالاعدادات. هذا المؤشر راح يحدد طريقة الارتباط اللاسلكي. فحاليا عندنا وضع التصوير المانوال، يعني احنا نتحكم بالقوة مال الفلاش. اوكي، وتظهر هنا اشارة مثل الصاعقة او كهرباء صغيرة، معناها انه يستقبل الاشارات البرقية او الضوئية اللي هي الاي ار من غير فلاش، وده يشتغل كسليف. دائما بالفلاشات اكو ماستر وسليف. الماستر هو الامر الرئيسي اللي هو راح يعني يقوم بتشغيل الفلاشات البقية، بينما السليف معناها مثل نقول خادم اللي راح يستقبل إشارة من الماسترز. اوكي، فحاليا ده يشتغل هو بوضعية سليف مثل ما مكتوب هنا سليف. الزوم اللي حاليا اللي هو عليه هو 24 ملم، يعني راح ينتشر الضوء مالته حسب ملائمة العدسة ال 24. اوكي، هذه الوضعية هنا هو الاس 1، يعني معناها سليف 1 اللي هي نوعين، اكو سليف 1 وسليف 2 راح اشرحها بعدين. اوكي، والقوة مالته مثل ما نشوف 1/128. تريد تغير القوة مالته راح نضغط هذا الزر هنا اللي هو مرسوم عليه إشارة زائد وناقص، ونغير باليمين واليسار حتى تتحكم بالقوة مالته إذا كنت تفضل تحكم يدوي. كذلك الزوم مالته راح تغيرها من هنا، مثل ما نشوف نضغط هذا الزر يدخل الزوم، راح نغير الزوم مالته مثل ما نسمع انه او نشوف حاليا انه هذه المنطقة تتحرك بها عدسة.
اوكي، فهذا حتى تضبط الزوم. كذلك راح نخرج من هذا الوضع، نروح على الوضع المانوال او عفوا الاي تي تي ال. اوكي، فهذا الوضع الاي تي تي ال اللي هو انصح باستخدامه اذا كنت جديد على الفلاشات، لانه الفلاشات علم كامل. بهذا الدرس بس راح اشرح لكم عن مواصفات هذا الفلاش لانه بدنا نعمل انبوكسنج له. فمثل ما قلنا انه يونغنو تغلبوا على كانون بقسم من المواصفات اللي هي من ضمنها مؤشر البطارية ومأخذ لعمل تحديث للنظام او السوفت وير من الانترنت اللي هو هذا. اوكي، يعني مواصفات جدا ممتازة وسعر جدا رخيص. اوكي، الفلاش انصح به جدا اذا كان عندك الامكانية تشتريه. اوكي، لانه يعتبر مثل ما قلنا هو رقم 1 بالفلاشات، ومثل ما قلت لكم يحتوي على خاصية الوايرلس اللي بكثير من المواصفات اللي راح نشرحها بدرس اخر، بس هذا كله تحتاج تعرفه عن الفلاش. اوكي، طبعا تقريبا وزنه 430 غرام اللي هو شوية اكثر من الفلاشات السابقة. راح يعطيك لقطات بين 100 وال1500 لقطة مع البطاريات الجديدة. هذا 100 وال1500 ليش اكو اختلاف جدا كبير بيناتهم؟ لانه حسب القوة اللي راح تلتقط بيها اللقطات مالتك. اذا كنت تلتقط بإضاءة خفيفة راح يعطيك 1500 لقطة. اذا كنت تشغله على اقوى طاقة ممكنة اللي هي 1:1 وصورت كثير راح يخلص عندك الباتري بعد 100 لقطة. مثل ما تشوف هذا لما نقارنه مع الفلاش الأقدم منه، الموديل هو 565 EX الإصدار الثاني. أوكي، شوية أكبر. أوكي، وزنه كذلك أكثر. قلنا فرق الزاوية أحسن من عنده، يمكن تدويره. الأزرار أنا يعجبني التحكم بال600 لأن الأزرار مالته جدا ممتازة وسهلة وسريعة، بينما هذا حتى إذا أريد أشغل الموديل القديم لازم أبقى ضاغط على هذا الزر ويشتغل. أوكي، كذلك الوصول للقوائم بهذا الموديل شوية صعبة، بينما هنا أسرع. هذا من الأمام طبعا أكبر بكثير، نشوف أكو فرق بالحجم، حتى هذه المنطقة أطول. هذا من الجانب، هذه منطقة الهوت شو تقريبا متشابهة، لكن هذا يحتوي على هذه مثل القطعة المطاطية لمنع الأمطار. وكذلك طريقة التركيب على الكاميرا، هذا طريقة سريعة اللي هي يسموها الكويك ريليس، بينما هذا النوع القديم لازم تدوره وتبقى تدور لحد ما يقفل على الكاميرا اللي هي نوعا ما بطيئة وما أثق بيها، لمرات تنسى تدور القروص ويوقع الفلاش من الكاميرا وينكسر. بينما هذا الموديل رأسا بس تقفله هو أصلا بزر للأمان، مستحيل يخرج من الكاميرا بكل سهولة تطفيه، بينما هذا القديم لازم نبقى ضاغطين عليه. اوكي، ينطفي. هذا كل اللي تحتاجه عن اليونغنو، انصح به جدا لانه هو ممتاز جدا. اذا كان عندك الامكانيه انه تشتري ب150 الى 120 دولار اشتري، ومثل ما قلنا اذا تريد شيء ارخص وكذلك ممتاز لكن لا يحتوي على الوايرلس اخذ ال565 جدا ممتاز، استعمله صار لي سنتين ما عندي معاه اي مشكله. وكذلك إذا تحب شيء أرخص لكن مواصفاته شوية أقل وكذلك ممتاز هو 560. أوكي، تقريبا جدا مشابه لل565 لكن مع فرق قليل، وجايد نمبر أتوقع شوية أكثر، بينما الشكل نفسه. أوكي، لكن يبقى الأفضل بيناتهم هو الموديل 600. أكو موديل أحدث من 600 لكن ببعض المشاكل أثناء الاتصال اللاسلكي، لكن ال600 هو الأفضل مبيعات بالعالم حاليا وهو المتصدر المبيعات بالفلاشات. راح أعمل لكم درس جديد آخر عن المرسل اللاسلكي اللي هو كذلك اليونغنو YNE3RT يعني Speed Light Transmitter، اللي راح نخليه على الكاميرا ونتحكم بالفلاش من بعيد، من غير ما تربط الفلاش على الكاميرا. أتمنى يكون عجبكم الدرس. إذا عندكم أي سؤال تقدرون تطرحوه بالكومنتات جوا. إذا عجبك الدرس شيره وترغبوا المزيد، ونشوفكم بدرس آخر، وإلى اللقاء. باي باي.